عروس الثورة إدلب عم تتحضر وبتتجهز من جديد، تتزين شوارعها وأعلامها. وبنقصد هون بعروس الثورة إدلب منطقة معرة النعمان وخطها الكامل المدمر وصولا إلى شيخ مصطفى والهبيط ومعرة حرمة، خان شيخون ومحيطها، ريف إدلب الشمالي وريف إدلب الغربي وريف إدلب الشرقي بالكامل. مناطق الثورة الحقيقية اللي أحرقت جميع مراكبها وتهجرت ونزحت ووصلت لهي المدينة وتحاصر فيها جميع السوريين الأحرار. من هون كانت سوريا المصغرة ونحن واقفين هون. مثل هي الأيام عم يتم إحياء ذكرى انطلاق معركة ردع العدوان. انطلقت من هي المدينة، انطلقت من تخومها اللي كان يقصفها النظام البائد أو يقصف منها النظام البائد أهلها وناسها. هي المدينة اليوم عم تتزين بأعلام الثورة، عم تتحضر من جديد الساعة، عم تتحضر الشوارع كلياتها ليوم إحياء ذكرى. أهلا وسهلا، تعي يا عيني، عادي نحن عنا في إدلب عادي هيك، نحن على البساطة. يلا صوري. وهدولي وانت منين جايب هذا العلم؟ من هون فرجيني لشو؟ حتى الأولاد من هلق عم يروحوا بيشتروا الأعلام. هي الأطفال تربت هلق تشتري العلم وتحتفل، بس لازم تعرف انه في ذكرى انطلاق معركة ردع العدوان صارت شغلة وحدة اللي هي اهلا بابا، اهلا يا بنتي، اهلا يا عمو. في شكرا، الله حيه، افتح لي طريق شوي بس خليني اكمل دقيقة. يسلموا. في ذكرى اهلا عمي، اهلا، حياك الله، يا حي الله. في ذكرى انطلاق معركة ردع العدوان، يلا ثواني بس يا اختي، صار ماراثون رياضي. هذا الماراثون بيمثل خوذة أحد الانغماسيين، وهذا الماراثون الرياضي راح يتوجه بنفس خطى معركة ردع العدوان حتى تحرير سوريا. انطلق من وين؟ من إدلب باتجاه حلب. محافظ حلب استلم الخوذة من حلب. اليوم انطلقوا باتجاه حماة ووصلوا إلى مدينة حماة، وتنطلق الفعاليات لتثبت إنه هي الناس اللي طلعت من إدلب وجهت من إدلب وراحت هني السوريين كلياتهم. سوريا المصغرة اللي كنا نقول عنها بتمثل إحياء ذكرى الشهداء كلياتهم، بتمثل الفرح، فك القيد عن هي الناس اللي تعبت وهلكت، فك القيد عن السجون، فك القيد عن الإنسان اللي ما كان يقدر يشتغل ولا يتحرك ولا يقدر يعمل أي شيء، مهدد إنه يمشي هيك. وقت اللي تحررت سوريا كل مدينة دخلنا عليها نشوف شبابها وأهلها عم يمشوا هيك. تعود إنه يكون هو بس يظهر إنه أنا بعد عني، بس إني تعبان. عفوا، ما هو أنت البعد عني، بقصد إنه كان عم يقول بعد عني عرفت؟ بعد عني إنه أنا مسكين، لا تقرب علي تاخذني على السجن. هلا رافع راسه وماشي بهذا الطريق. هي إدلب وهي أهالي إدلب وهي الناس اللي فيها هون لحد الآن نازحين فيها كثير من المحافظات السورية. نتمنى إن شاء الله نحيي هي الذكرى والماراثون الرياضي اللي رح ينطلق بكرة أيضا من حماة إلى حمص، ويوم تحرير سوريا من حمص إلى دمشق. وهي الخوذة توصل لتعبر عن إيش؟ تعبر على أنه انطلاق معركة ردع العدوان وكل شيء شارك فيها هي ناس حقيقية. ما هو والله شعره طويل وتعبان، ما هو والله واقفين اللي عند الأمويين وهدول أدالبي، لا، هدول سوريين، هدول سوريين من مختلف سوريا، عانوا وتحاصروا وتهجروا. كل مين نحن شاركنا معه مثله ومثلنا في تحرير محافظته ومدينته وبلدته. وبقيت عنا الجزيرة، دير الزور، الحسكي، الرقة، القامشلي، وهي المنطقة اللي هن شاركوا معنا ولساتهم عم ينتظرونا. أيوة، نصر لله تعالى. أيوة إن شاء الله نصر قديم بفلسطين، مسجد أقصى إن شاء الله بإذن رب العالمين إن شاء الله. وربنا موجود كل مكان، الحمد لله رب العالمين، كل زمان مكان. العم هون، العم هون من حلب الشهباء. إيه، أهلا وسهلا، أهلا وسهلا. هي من حلب. نحن هون بس أعطونا طريق شوي يفتح خليه يشوف. ما في فرق بين آدم وحواء، كلها أخوة. نعم. في عنا في نقطة مهمة، إنه أنت لما وصلت عم تحرر سوريا، أنت وين وصلت؟ وصلت لهدف كبير عم يحكي عنه العم. أخبار فلسطين، مسجد أقصى بإذن الله تعالى. أنت لحتى وربنا موجود كل مكان. لتحيي أمي كانت مخنوقة، لتحيي أمي تعبانة ومنهكة. أهدافنا أكبر بكثير. أهلا نصور معك يا جميل. انتصرنا ومشي الحال. خلينا نصور معك، بس خلينا نحكي له. خلينا نصور معك. ارفع موبايلك شوي بس شوي، بس كمل الموضوع. يلا اولادي ايتام بدنا يتصوروا معك. لك احلى اولادك. تعوا
بس خلوني اكمل الفكره، بس خلوني اكمل الفكره وكملها بس. يلا بس شوي، بس كمل الفكره. عم بيصور، بس عم بيصور. هي الذكرى وهي الاحتفالات اللي عم بتصير في المحافظات هي احياء لذكرى شهداء اللي ضحوا. كثير من الناس، وهون فكره كثير مهمه الكل لازم يسمعها، كثير من الناس عم بتقول تحرير وتسليم في 11 يوم، وبيطلع سوالف وحكي يمين ويسار وكل مين بيحلل على كيفه. يا جماعه هذا الانتصار ابتداء من تضحيات حمزي الخطيب الطفل وصولا لاخر تضحيه للحظه معركه، بس شويه بابا، معركه ردع العدوان. هلق من الصور تكرم، للحظه معركه العدوان، ردع العدوان اللي كان عم يدشم اخر 5 سنين محيط مدينه ادلب، محيط محافظه ادلب وريف حلب واللاذقيه والساحل وحماه، المناطق اللي كانت محرره سابقا. هي المناطق الكل شهيد سقط فيها هو شارك بالتحرير حتى لو كان من 7 سنين. كل شهيد سقط فيها هو عم بيحصن وعم بيحاول يوصل لهذا اليوم اللي الناس تحتفل فيه. اولادنا صارت تحت التراب، مو لحتى تقول سلمت بهي الهدوء او راح نصر بسيط جدا او انه النظام ما سقط، لا سقط. لو ما سقط هاي الناس ما كانت عم تحتفل. والله العظيم لو ما الامن والشرطه دائما عم يفضوا التجمعات للناس والمظاهرات كانت بقيت ليل نهار. هذا شعب بعد تضحيات 60 سنه، ما هو تضحيات 14 سنه، ال 14 سنه بكفي لحالها هسه، هي بكفي لحالها. هي التضحيات كلياتها يستحق انه يحتفل ليل نهار، ما بده حدا يشحطه على الاحتفال او حدا يفرض عليه احتفال، لا لا ابدا. هي الناس هي عم تفرح من قلبها. ايوه لكن انصر دينك انت. يلا اهلين اهلين بالشباب، اهلين بالشباب من طرطوس، من اللاذقيه، من الساحل، من اي مكان. اهلا وسهلا فيكم كلكم. بس يا ابني شوي شوي. كيف شكرا؟ ايه اهلا وسهلا لك، اهلا وسهلا. شلونك؟ شو اخبارك؟ انت بوسي؟ الحمد لله على السلامه. الله يبارك فيك. بس خلي هالولاد، بس هالولاد يا اخي. يلا بس هالولاد. ايه بصير؟ استاذ عليه باللوديه. اهلا بالشباب، اهلا وسهلا. عيني ربه. يلا شباب، السلام عليكم.